ها فد شيء خرافي. اسحب السكينة وشو نسوي؟ نقص المعلاق. حبايبنا، شلونكم عيني؟ أصدقائنا، شلونكم؟ اخباركم؟ اليوم وين احنا اليوم؟ شكو؟ تحبون طلعات الصيف وبدا عندنا الجو حلو، فشنو نشوف لكم سفرات. صار لنا سنة كاملة احنا ما طالعين هاي طلعنا. اي والله. زين. فاليوم شنو؟ طبعا شنو لقينا مكان يجنن همينه. المكان صاير بسلر. بسلر تقريبا. فد شيء خرافي. حلو. خلينا نروي لهم اياه وشوفوا شلونه، واذا عجبكم تعالوا هم هنا بمكان اللي احنا شوينا فيه. تعالوا شوفوا التجهيزات. ها قلبي، ها شو نشوف؟ هلا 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 بالحلوه. يابا، التجهيزات مالتنا هنا، ماخذين عندنا العدة، هاي الميز يصير صينيه، اكيد موجود رقه، راح يكون كراسي اثنين، التنس ويانا، الطوبه، هنا عندنا نرجيله، وبالاضافة لهاي السماعة اخذناها ويانا، ملح، شكر، وهذا غاز همين، كلينس اخذنا ويانا، وجفوف، وبعد خلينا نجيب الغراض بعد. يما السوق على الواقف، يما الحلوه، السوق على الواقف قلب مالي. واكيد بعد لحم الكباب سويناه وجهزناه. هنا عندنا الشياش جاهزات همين، ويلا بعد خلينا نشوف الكولا والمي والثلج. شنو بعد هسه؟ الثلج هم ناخذ ويانا. طبعا نور مجمده كولا همين ومجمده فانتا، وعندنا هنا مي جامد همين على مود شوي شوي يذوب ونشرب من عنده. ولحم الكباب صار جاهز. يويو جاهز؟ يلا هم جاهز. ويلا حبايبنا، بعد ايضا طماطة، بعد المقبلات هم ماخذيها ويانا. تجهيزات هاي السفرة العراقية، تمام؟ فاي واحد دولة يشوفنا، السفرة العراقية من تكون لازم كل شيء موجود بيها. زين حبايبنا، يلا بعد الفحم والمنقل والهذا هم جايبيها جماعتنا من هناك. يعني الغراض احنا قسمناهم كلهم، كل واحد يجيب شغله. هلا هلا، يمه جابت الطماطه الحلوه، يمه الحلوة جابت الطماطه. سعد القلب. عافية عافية قلبي، عافية. بس شنو، وين للطريق؟ وين رايحين؟ يابا، رايحين للمكان اللي احنا هسه متجمعين اليه، نقطة تجمع. طبعا جماعتنا قدامنا همين وورانا هم موجودين، ويلا بعد ناس هم يجون هناك، انتظرهم، والاجواء حلوة ان شاء الله. يوم الجو كلش حلو. يجنن. ان شاء الله يبقى هيك. درجة حرارة 21. ما تمطر علينا. هي هاي، بس لا تمطر علينا وتخرب الطلعة. يا هاي المشكلة. يابا، هنا هسه حطينا مركزنا هنا. يويو هاي، لا خلينا من الغراض هنا، يديرون بالهم. بس شوفوا المنظر، باعوا باعوا شلونه، شلال من هنا وشلال من هنا، الوضعية خرافية هنا، حتى نشوي هنا قريبه. وهنا قاعد طبعا سماعه جايبين والمايك. بعد خلينا نجيب الغراض كلها. يلا جماعة راحوا قدامنا يجيبون السياره، هي يجيبون الغراض. شوفوا هذا الجسر، طبعا احنا بقيسن، شو ابعد من قيسن يصير. هسه اعطيكم العنوان، المكان اذا واحد يريد يجي هنا. شوفوا حبايبنا، يخبل المكان، روعه. هاي مال الضفدع اللي يوقف عليها ويقمز. هاي سيارتنا هنا طابقين احنا. شوفوا حبايبنا، شوفوا الغراض، شوفوا شوفوا شوفوا، جت العده، جت العده. هلا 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 هلا. هاي بعد العدة هاي كلها كلها. وين العراقيين؟ شوفوا العراقيين من يطلعون، ترمز، اهم شيء الترمز هذا مال العراق. هلا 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 هلا. المنقله المنقله، اي اهم شيء هاي، هاي المنقله. يلا كراسي هنا صار عندنا كل شيء تمام وكله okay، والسماعه، واحلى اجواء هنا راح تكون. يابا، نصبت الميوزه، نصبت عمي. شوفوا شوفوا الميوزه. هلا هلا هلا. بعد شنو؟ طبعا هذا الميوزه الحلو بالميز باربع استولات وياه. وهنا عيني شنو؟ شوفوا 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 الاستولات الاستولات. هلا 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 هلا. شنو صار مسطر هنا عندنا؟ ايه مسطر، ايوه. شو نسوي؟ اقول شو؟ هسه نسوي منصور، هسه شو نسوي؟ يلا طبعا كل العالم هنا نسوي شو اسمه مشاوي. ايش كبر هاي؟ اويلي يابا، عملاقة هاي. هو اهم شيء الشاي يابا، اهم شيء الشاي عندنا، اهم شغله. باع رتبوا رتبوا عيني رتبوا. الشياش هذا كله موجود. هلا هلا، الحلوين مالاتنا حطوا الكولا هناك، حطوا الكولا، الكولا هناك حطوه على مود يبرد. احنا جايبين ثلج، محسبين حساب كل شيء. يلا يابا، الرقية اهم شيء. وين حط احنا رقيه؟ متعودين هنا. شوف وين حط، باعوا باعوا. يلا شوفوا عيني بهذا المكان، تقول مخصصيه للرقيه. اها، نحطها هنا حتى المي يلعب عليها لعب. اها. يلا وتظل باردة ام راح الكولا. شوفوا حبايبنا رتبناها. يلا بلشنا اول شغله هنا نشعل نشغل يابا. طبعا انتبهت هنا مسوين قنطرة، شوفوا بس على قد المشي وبايسكل واحد يفوت. حلو هذا الجسر كله حديد مسويه، وهذا لا يزحلق ولا شيء صبه حلوة. وهذا قافل هنا قفل حبيبته. وهناك باعوا حبايبنا، هناك قاعدين احنا بين هذين الاثنين هناك. يلا نروح نجيب بعض شغلاتنا. هذا هنا نزلون القارب مالتهم، حلو هذا منا راسا ننزل من القارب وصعده منا. السيارات هنا هاي الجراج مالتها، هذا الحلو هنا. يابا هنا هواي ناس بالبايسكلات وراهم هاي العربانه، والله كلش حلوة ومهمة. تدرون هاي العربانه تخبل، واحد يحط جاله بيها لي ورا ويروح. يابا شنو هسه حاليا النرجيله جبناها ويانا حتى نروح هناك، لان كلها جابنا نراجيل وشوي نغير جو. طبعا مو شربنا النرجيله يعني، بس هيك على الواهس. يابا خاله سويت لنا اليوم خاله زلاطه زلاطه. زلاطه. بس هذا الكلم. كلم، هذا كلم. اي طيب احبه انا همين. هذا ويا التمن هم طيب ترى. طيب اي. ايه هاي شنو هنا؟ ايه وين الفواكه؟ اويلي يابا عمي كله fresh fresh. عاش ليادي يابا. اهم شيء بوتيتشو. بوتشيتشو اهم شيء بوتشيتشو. ايه منورة منورة ام يوسف منورة. يابا هنا قلوب مال الدجاج، الجماعة شو يقولون؟ يقولون هاي تنشوي، القلب مال الدجاج ما ينشوي، القلب مال الدجاج ينسلق لان قوي. مال الخروف الشيف منصور، وين الشيف منصور؟ شيف منصور هذا قلوب الخروف شلون تنشوي؟ قلوب الخروف. قلوب الخروف؟ ايه حرقه حرق. نحرقه حرق خلاص ناكل فحم اليوم، راح ناكل فحم قلوب فحم. يا جماعة الخير ضروري ضروري كل ما تطلعون عندنا هذا الكيس حطيناه مال الزبالة، تسوون كيس مال الزبالة حتى لا نوسخ ولا نسوي. شو عافية نور عافية، حافظ على نظافة المكان على البيئة، واحنا دمرناها البيئة بالدخان. ويوسف ويا بوتشيتشو هلا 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 هلا. انا ويوسف راح نلعب هنا تنس. زين وين تنس الاخ عندك؟ يلا احنا هناك كنا. يابا شلون نرجيله هنا عراقية اصلية. يا بس شوفوا لي اللقلق يابا شلون وقف اللقلق عيني. شوف منصور عمي حول من الدكتور صار شيف هسه. دبا اي قصاب عمي قصاب، لا دبا على الاغاني غير شكل عمي. وهنا الكيك وهنا الزلاطه، وهاي المجموعة صارت جاهزة عندنا. حلو حلو. وهسه حبايبنا نسحب السكينة وشو نسوي؟ نقص المعلاق لان عندنا واحد انصاب انجرح. حبايبنا هذا المعلاق مال عجل، يعني حلقوم، تعرفون شنو حلقوم؟ حلقوم. يلا نقصه قصات خشنه مو رفيعة، اذا رفيعة راح يحترق، لازم تقصوه خشن. زين؟ شوفوا هيك القصة كبيرة تكون. واضح حبايبنا؟ هلا هلا، حتى من شوي ما يحترق يابا. هذا جاهز وهذا هنا. شوفوا حبايبنا يابا حاليا في التشيش حبايبنا، كنا بدنا نتساعد وهي لازم مساعدة بصراحة، واحد مو مال يقعد يغلس وخلي الباقيين يشتغلون. حبايبنا اي لازم مساعدة زين حبايبنا، مسمار حلو. يعني هذا معقول راح يصعد يوسف هذا الشلال؟ مستحيل راح يرجع يمكن. ما يقدر يصعده. بس حلو حلو. هنا فاكهة حطينا، هنا يحضرون الشوي وشنو بعد شنو المنظر شلال هناك قاعدين يشوون. المحلي انت يابا المنظر عمي، انت المحلي. كلش حلوة. اهم شيء شنو ويانا الشاي والقهوة. شاي العراقي. هلا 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 هلا. يابا شنو هنا عين المشاوي الشلاوي، عندك هنا دجاج اجنحة قلوب. يلا شوف بعد شكو هنا، تعالوا شوفوا. شوفوا هنا الجماعة يا الله يساعدهم. هلا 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 شوف عمي شوف. هلا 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 هلا. وهاي هنا قعدتنا الحلوة، موسيقى مشغله الاغاني والاجواء توب. اي تعبان ضايج مختنق، وين على الدنيا؟ لا خلق، ويلي على المصايب. بعد الرقية قاعد تسبح الرقية. يا ابو يوسف هنا مكيف عتشل بيوسف. ها يوسف حلو؟ يا اول وجبة عندنا خلصت، ضياء هنا يشيلها. عم الشواي مالتنا مبدع اليوم الشواي. عاشت ايدك ابويا. هاي دائما بالعائلة لازم يكون واحد شواي بالطلعه، لازم واحد شواي، واحد يفرغ مثل هسه ضياء مثلا، وواحد بس ياكل. وانا اشرف عليكم. سوي هاي سوي هاي. شوفوا شكلها شلون يشهي، باعوا باعوا والله عمي يشهي شكلها يخبل. هاي شنو هاي؟ هاي بالاصابع النكهة تجي بعدين. يا بالهم كيف على بتشيتشو؟ يما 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 قلب مالي. يريد يروح على الشوي، يريد ياكل. طعمها هاي كلش طيب بالبرتقال. ان شاء الله اسوي لكم اياها. حبايبنا بالنسبة للصوصج، اي واحد يشوي صوصج شو يسوي له؟ تجيبون الصوصج تعالوا بعدون هاي هنا، شوفوا بهاي الطريقة تسووها. ليش؟ حيطلع منظر كلش حلو وبنفس الوقت داخله يستوي. تمام. okay؟ من الجهتين تسووه. يلا شوفوا هسه من نشوي شلون راح يصير. اجوا في الكباب هنا، والكباب تعرفوا لازم شلون يعني يصير هنا مرتب. أبو النقشة. ابو النقشة يا ابي. يلا نجيب بعد هنا واحدة ثانية. شوفوا ضروري ضروري بالكباب تسووا كتلة واحدة، يعني تكتلوها. انفرفر باعوا شلون تصير طوبة واحدة عندكم، وهسه تخلوها بهاي الشكل. هاي ما سفرات مثل سووا كبير، لا لازم صغير. زين حبايبنا؟ عيني لهنا وتقصوه. انا ويانا محمد همين يريد يشتهر، انستغرامك شنو؟ خلاص هاي ويانا. ها سنان توي وصلت ويا الكباب. رهيب عمي رهيب. ونقصها منه تمام؟ تمام. شو مال دول اللي يبيعوه شو اسمه من القصاب؟ لا تشوون اول شيء الدجاج والمعلاق تخلصوه كله، يلا كل شيء تبلشوه بالكباب، تمام حبايبنا؟ فدائما اخي الكباب يستوي على السريع، اما الدجاج ولا هذا ياخذ وقت. شوفي نور، شوفي شوفي. تعال خلينا نشوف الكباب شو هنا شلون صار، وقع لا. يقول لك هدي هدي هدي. تعالوا شوفوا شوفوا شوفوا. هي دباع شلون كوا عمي، دباعوه باعوه باعوه. هلا هلا عاشينك احمد. احمد هذا ما يحب هواي ترى. اي ما okay. يلا راح نشيل، بس تظل تقلب فيه خليه يستوي صح. راح نشيل راح نشيل راح نشيل. يلا سنة ضياع حظ. يلا ابويا يلا ابويا قبيناها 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 يابا. بعد شيل. هفوا هفوا بيكم ما بيكم. بس شوفوا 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 الكباب شوفوه. هلا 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 شلونه؟ خلونا نذوقه. هو يابا فرط فرط. بسم الله. اويلي يابا الطعم خرافي. طعم فتشير. هذا ذوق ذوق. هاك احمد. بس ذوق. عاش عاش عاش. شنو هاي؟ شوف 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 شوف. والله يابا. اويلي يابا مو يابا. العافية. هذا راح ناكله بعد احنا ما نطيق. منصور ذوقها ذوقها بس ذوقها شلونها؟ العافية. بس شنو تعوناها ها؟ ها فد خرافي. مو بالحلق يابا. هات يلا بعد. الف عافية. خرافي ها؟ بالعافية بالعافية. يابا شوفوا شوفوا السفرة مالتنا عيني. اويلي يابا. بس الكباب براسه خير. يلا عوافي. احلى اجواء احلى قعدة. الاجواء حاليا صارت تجنن. اها نلعب طوبة. وهناك كنا هسه قاعدين كل العالم بلشت تلعب وتسوي، هناك عندنا همين يلعبون. الاجواء كلش حلوة صراحة. يلا يوسف. ايه هلا هلا. يابا هاي الخيمة هم مالتنا، هاي الخيمة جبناها حتى اخاف الجهال يريدون ينامون شيء. هاي طاولتنا. شوفوا هنا شنو هسه حاليا يابا؟ ايه نور عيني على الشديد. هلا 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 هلا. ايه الدهنية الكليتشة، دهنية كليتشة يابا، ما يصير هيجي. هاي الدهنية وهاي الكليتشة. يلا عيني دهنية وكليتشة نريد احنا يابا. تفضل. اي باع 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 باع. 5 دقائق. وي يابا، كليتشة ام التمر يابا. لا يريدون الهاي. ويلي يابا. تاكيد الرجوع. هبل. يابا اللي يشوفنا هنا يقول ماكو شلواعيب احنا فد شي. طبعا شوف ذاك المنطاد، اراويكم ذاك المنطاد وين، بس بابا وين معلقه. ويلي يابا، شوف هذا ال zoom يجيبه. لا اي والله جابه. شوفوا شلونه. علي وعلي مستمرين بالرياضة يابا. ايه هلا اويلي يابا، ايه لك عيني، هلا اويلي يابا. عشاه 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 شايل غداوي وعرب من عمارة واسود قلبه. عليك لا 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 لا. أوه. احمد جبت لحم وياك؟ هذا مالتنا الاسود. هلا هلا هلا. جبت بس اثنين. هلا. بعد ما خاف هالعلاقة وروح. شوفني غامض وين ما قصر ملاك بتروح. روح روح، الله الله وياك، الله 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 وياك، السلامة يا علامة خلى الدمع. روح روح، الله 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 وياك. يا جماعة الخير هاي فتحناها وما قاعد تنسد شلون؟ ما حد يعرف الورطة شلون صار لي ساعة بيها تنسد ما تنسد. خلينا نشوف احمد شلون راح يلا لازم تصير صغيرة هي. نقدم لكم الخبير احمد، خلينا نشوف شلون راح يسدها. يلا ذي يسأل. شوف يا اخي هاي ورطة، هاي تفتحها سهلة، تسدها ما تقدر، صار لي ساعة اول بيها. ايه ايه يا الله يا الله فرجت. ايه غلط، اللاصت اللاصت. لا ماكو، ما صارت بعدها كبيرة، لازم بعد مرة، هي 3 مرات تنسد لازم. اقدم لكم الورطة، اذا اخذتوها تفتحوها، قبل تفتحوها حفظوها شلون. زين عيني هسه راح نشوف نحاول. يابا اهم شيء شنو سوينا احنا؟ لملمنا ونظفنا كل شيء. نظفنا كل شيء، وكل القاع نظفناها، حتى مكان الشوي كله نظفناه. راح نروح نذبها في الزباله، اقرب زبالة هنا موجودة ونخلص. طبعا احسن شيء هذين الكراسي، طبعا قلت انا ذني يتكسر عن كراسي يابا شنو اصلا رهيبات. واحسن شيء بالسفره هي ذني وهذا الميز، واحد ضروري ياخذه. اكو ابو النص يصير هيك نفر، يعني 4 نفرات، واكو هذا لا، نفس هذا الكبير يصير وباربع استولة بداخله وخفيف وينشال كل مكان. والطاوله ويانا بس ما لعبنا اليوم، ما صارنا مجال. ولهنا حبايبنا. خلص الفيديو مالتنا، ان شاء الله عجبكم، استمتعتوا ويانا. ونقول لكم انتظرونا فيديو جديد، مع الف سلامه. bye. bye bye.